مرحبا بكم بقناتي وقناتكم لوليتا أميرة شنو Officiel. قالوا في الايميل؟ اقتربنا من نهاية العام 2024، يا رب الله يبلغنا بالسنة الجديدة لا فاقد ولا مفقود. طبعا كما قالوا يسرنا أن نتقدم إليك لمحة من مراحل تطور قناتك، يعني مثلا بالمشاركات، بالإنجازات اللي قامت بها قناتي بإشراف ليلى أو لوليتا أميرة. وكمان قالوا لي خصكي تحتفلي وتشكري المنتدى على دعم قناتك. كنشكر المنتدى على دعم قناتي، وكذلك كنشكر المشتركين والمشتركات، وكذلك المشاهدين والمشاهدات. وهنا داروا لي الإنجازات ديال القناة خلال هاد السنة والتطورات اللي حصلت في قناتي، وكذلك كيشكروا الاجتهاد ديالي. فاليوم حبيت نشارك معكم هاد الفرحة هذه اللي هي فرحة كبيرة كبير الله vraiment. مرت 3 سنوات على انضمامك إلى برنامج شركاء اليوتيوب، وكذلك كيشجعوني على مواصلة العمل الرائع للمزيد من تطوير قناتي عبر اليوتيوب. وأي واحد فيكم اكيد الا وصلاتو هاد الايميل هذا، الرسالة وصلت لاي youtubers عبر جيميل، اكيد تيعطوك الاحصائيات، كيعطوك البيانات ديالك خلال السنة، تيشكروك. ومن المفروض اختي ولا خويا حتى انت خصك تطلع فيديو وتقدم الشكر خاص للمنتدى. وغنستغل الفرصة وغادي نشكر ابو شمس، نشكر كذلك الزوج ديالي اللي مساندني في هاد اليوتيوب هذا، الوالد ديالي، الاخت ديالي، ام هشام، اختي ناديه، هاد الناس كلهم داعمين. محمد حتى هو داعمني الصغير، ولد اختي، ولدي هشام حتى هو كيدعم خالته، جلال كيدعم كذلك خالته، العائلة ديالي واحد بواحد. كنشكر كاع الناس. دائما الواحد ملي كيجتهد وكيقدم شي حاجة زوينة دائما الناس اللي معاه كيدعموه، الصراحة هي هذه. فحبايبي ما سخيتش بكم، وما ننساش كذلك العائلة ديال الزوج ديالي اللي كتفرج فيا دائما ودائما كيعجبها المحتوى ودائما عندهم feedback زوين. فحبايبي ما سخيتش بكم، نتلاقاو في فيديوهات قادمة بحول الله. وباش ما ننساش بنت الخال ديالي، لاله فوزيه اللي دائما كدير تعاليق غزالين كيحمقوا. كنشكرك اختي، الله يسهل عليك، الله يعاونك، شكرا لك بزاف، شكرا على الثقة اللي تيقه فيا من خلال تقديمي لقناه لوليتا اميره Officiel. فهادشي اللي كاين حبايبي، نشوفكم في فيديوهات قادمة بحول الله. انا اختكم لوليتا اميره Officiel.